ورحمة الله وبركاته. لازم طفيت الضوء هذه اللي تقدر باش تبان l'image. ستيفن ما فيهاش. اي parce que ما بانتش غا ما هاد الضوء. ايوا هكا، زيد طفي الاخر، طفي، يطفى كاع. اش خفت طلع للفيديو. هاك مليح، اروح تشوف. دخل تجي من قاسم شو كاين تجي من اللي زقات عليا. ها؟ اللي زقات عليا في وجهي. زقات عليه في وجهه. رجعت رجع. يتخوي في الطريق هنا. قاسم طيك طفي هذا ال LED تاع الله يحفظ ويستر بس. عاود رجع شو قاسم، عاود رجع شويه. عاود رجع شويه قاسم. امي كيف خليتها راحت؟ حسبي الله ونعم الوكيل. زعما علاه هاد الصوالح علاه؟ حسبي الله ونعم الوكيل. وجهها ما يبانش مليح. زعما الانسان اللي دار لي هذا الشيء زعما علاه؟ شبه يربح من هاد الدنيا. الحالة اللي فيها زعما تعجبوا ديروا لي ليها السحور. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. مصيبة مسلطين عليا من كل جهة. أنا في 8 شهور ولا 9 شهور خرجوني من بلادي، ما عاودتش رجعت، ما عاودتش طلعت. بعد ما بلادي ما كنتش نفارقها نهار، ما كنتش نرجع. حسبي الله ونعم الوكيل، غرق في الديون من كل جهة، المرض من كل جهة. حسبي الله ونعم الوكيل. زعما على هاد الحال déjà كملت لي الكريه، والله ما عندي باش نخلصها 500 مليون، والله راني مهدد بالطرد. زعما على يجيو يزيدو يديروا لي السعور من الفوق. واش من حاله يديروا لي السعور؟ les accidents كل خطره accident مورا اختها، على كل خطره accident مورا اختها يزيدو يديروا لي السعور من الفوق. علاه زعما واش من فايده؟ غارق في الدوين من كل جهه، المرض ما مفقوره في l'hôpital تتقايس. ما يدرك خرجت درك من l'hôpital، يدرك مازالت في l'hôpital، دوك خرجت من ال bloc. الزوجة تاعي السمانة هذه مثل الجنين في كرشها، على كيما هكا، على les accidents كل خطرة الديون غارق فيهم من كل جهة، على كيما هكا، على حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. على زعما ديروا لي هكا، على. حالتي ما تصرش تلعدوا على ديروا لي كيما هكا. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. حالتي غير ربي داري بيها، اقسم بالله واحد اخر في بلاصتي كره مات ولا طردك العرق في راسو تاع شعر على. حسبي الله ونعم الوكيل. ربي سبحانه وتعالى، ربي ربي.